بحب الاتيتود تبعك على مصر. حضري يا رب بلاش نخاف. حلو الجرافيكس كثير. ميرسي كثير. شو خاصك بالجرافيكس انت؟ وقفتك حلوه. جمهورك واسع يا مابيل. ما بستحق. بتستحقي بهاي البرفورمانس؟ رح اقول لك شو بتستحقي. احلى شيء فيكي الميزان سين تبعي. انت مره حلوه. مش ناقصك شيء، تعابير وجهك بتقتل. كل شيء موجود عندي، حضورك، تمثيلك للكلمه، جمالك قلت لك. انما صوتي. بس ناقص فيكي ثقه بالنفس. ما فيها ثقه. lack of confidence يعني self confidence sorry ناقص فيكي هذا self confidence يعني في ضياع في قلة ثقة. انت اكيد انت عم بتغني، انا بقول انت عم بتغني عم بتحللي حالك، لانه في قصص في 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 اوقات بتغني حلو، في اوقات بتروح مبال على المسرح. يعني انا اكيد كل جمله عم تغنيها عم تقولي غنيتها صح براس. ما تحللي يا اختي، مين طالب منك تحللي؟ غني مثل عم تعمليه كثير حلو على المسرح، كثير حلو، اسم الله عليكي، بس ناقصك ثقه بالنفس. بليز مابيل. بعدين في شغله بدي اقول لك اياها، هلا نحكي شوي تكنيك مغنى. يعني انت عم بتقولي انا عم بقول اكزامبل مثلا، غني لي اول شيء بليز. يو ذا لايت يو ذا نايت اوكي يو ذا بين You're the only thing I wanna touch. Hey. Okay. Never knew that it could mean so much. Okay. So much. أنا طولت. Okay. ليش طولت؟ طبيعة تشذي وقت تعمل دا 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 so much so much. لا يا أخي هي الأساسية مغنيتها تايلور سويفت. مين مغنيها؟ ألي جولدينغ. ألي ألي. Okay. اللي قالتها هي مغنيتها إلي so much so much أو so much. يعني الهربة من الرسوة أذكى من أنه ترسي عنوت وتنجزي فيها. وحتى غيرها قلتي غيرها، مش بس هيدي، اللايت كمان زيت شيء مشكلة، مثل كأنك مبسوطة عم بتطربي. ليه؟ ما تتفلسفي على الغنية، حطي أنت بدون ما تفلسفي. هي عارفة أنه جملة بتخلص هون، خلصتها هون، لأنه عارفة إذا بتكمل هون معقولة توقع بمشكلة، وأنت خاصة ناقصك هذا الموضوع. كمان بدي اهنيك على شيء ثاني كثير حلو عن جد. هلا وريتميك محل طلعت يعني، بس في محل انا اكيد كثير من المطربين بيوقعوا، محل ما وقفت الميوزيك وبطل في شيء غير زقفه العالم. اصلا العالم بتزقف على الهوار يعني، مثل ما هن بحسوا ما عندهم، ما في مترونوم، ما في شيء ماشي. رجعتي فتي على البيت، فانا بدي اهنيكي، ويا ريت انيس بيتعلم من حدك هذا الشيء. والله ما تحكي. اوكي يور سنس اوف ريذم موجود فيكي، الله يعطيكي هذا اللي بنقوله. هذا البرفورمانس انا متعلم. هلا هلا بنحكي عنك، بس عم بحكي عن مابيل. مابيل يو هاف لوتس اوف كواليتيز، بليز بليز بليز. ومأثرة كثير الرول موديل تبعك بهيدي البرفورمانس هي ريهانا. انا برايي مش اخذي الي جولدوين ابدا. بس خاصة بقلبة الصوت نشزت كثير للاسف، بس برجع بقول لك عندك كواليتيز، عم بتطلع بالكواليتيز، بطلت بطلع بالعاطل، لانه اكيد بتعرفوه او ما عم تشوفوا حالكم عم تعرفوا انه هون نشزت وهون ما عملت هيك. بس انت عندك كواليتيز كثير هالمره، وعندك اياهم اكثر من غيرك. وقفتك على فظيعه، عم بتمثل الكلمه. برافو برافو، بحبك. بس هذا الموضوع نوتات تشتغلي عليهم. نشزت. You need to work more on your singing skills. بعرف. مع اساتذه الشرق الغربي غير الشرقي، غير تكنيك كليا، طريقه المغنى بالغربي في قصص بدها. ها؟ عم بشتغل والله. بعرف واضح حبيبتي، واضح انك عم تشتغلي، ما بقول لا، بس مش عم بقول لك هدول بدهم اكسبيرينس، بدهم خبره، هالقصص بدها شويه حرفيه، شويه تويكينج منك،
ذكاء. انت بتسمع اللي بيسمع بيربى عنده ذوق، اللي بيسمع بيسمع كثير مطربين برا بيربى عنده ذوق، مثل ما احنا بنسمع بموسيقى عربيه. برجع بقول احنا كان عندنا موسيقى حلوه نزعناها مع الوقت، بس بعد عندنا موسيقى حلوه. الذوق العام بيركب اذا بتسمع موسيقى حلوه، بصير انت مزوق، الشعب بصير مزوق، كل شيء بصير مزوق. وقت شو تشوفي اغنيه حلوه فورمس حلوه بتحسي كل شيء تغير، المسرح تغير، العالم حست معك، وقت تشوف بيرفورمنس عاطيه بتلاقي والمغنى عاطيه بتلاقي دغري صار شيء رديء للكل. فبليز اي ونت مور افورت بس بالمغنى، لانه عندي كثير الكواليفيكيشنز تكوني ستار. اوكي okay.